الذاتي هي نقطة وصول ماشي نقطة بداية. C'est un point d'arrivée, ce n'est pas un point de départ. ثانيا، بأن هذه المبادرة عند كتسعى كتحظى بدعم متواصل على المستوى الدولي والأوروبي في إطار الدينامية اللي خلق جلالة الملك، واللي شفنا الدعم سواء من خلال القنصليات، سواء من خلال المواقف ديال قوى عظمى أو مواقف الاتحاد الأوروبي أو غيرها. فهذه المبادرة واخدة الطريق ديالها كالإطار اللي المجتمع الدولي كيشوفه كإطار لحل هذا النزاع الإقليمي. ثالثا، بأن هذه المبادرة عندها خطوطها الحمراء التي لا ما كتقاش، وعندها مجالات اللي فيها يمكن يكون فيها تفاصيل، ولكن كاين نقط حمراء، كاين اسس اللي ما كتقاش في هذه المبادره، سواء في مختلف جوانبها. وهذه المبادره، نهار الاطراف الاخرى تقول وتعبر على استعدادها بانها تدخل في مسار اللي هي الارضيه الوحيده ديالو هي مبادره الحكم الذاتي، انذاك في احترام للخطوط الحمراء اللي موجوده عاد كيكون الحديث شنو هي الامور اللي كتحتاج تفصيل. ولكن في غياب انخراط جدي، انخراط واضح علني للاطراف الاخرى في مسلسل على اساس مبادره الحكم الذاتي، فهذه الامور هذه غير مطروحه وسابقه لاوانها.